Bonjour tout le monde. On va commencer notre live avec professeur Omar Bennali. Donc, je vais faire une petite introduction. Professeur Omar Bennali est un gynécologue obstétricien. Il a à peu près 29 ans d'expérience euh, dans la chirurgie gynécologique et mammaire, la cancérologie gynécologique et mammaire, l'esthétique gynécologique, la stérilité du couple et bien sûr la procréation médicale assistée. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va parler d'un sujet qui est très important, qui est le voyage pour les femmes enceintes en pleine pandémie. Voilà, je vous laisse la parole, professeur, pour commencer. Oui. Merci beaucoup, Monsieur Kais Bouali, pour les efforts que vous déployez pour la réalisation de ce direct. Alors, comme vous savez, cette rencontre est très intéressante puisque beaucoup de femmes enceintes se posent des questions pour, euh, pour les vacances. Alors, les vacances d'été cette année coïncident avec la pandémie de Covid-19, malheureusement. Heureusement qu'on est en pleine période de déconfinement. C'est un déconfinement qui va être progressif chez nous au Maroc. Alors, je vais essayer de parler en arabe puisque, comme vous savez, cette séance est destinée à toutes les femmes enceintes. الوغ كيف كتعرفوا بالنسبه للنساء الحوامل كيتسائلوا على بزاف ديال الامور بالنسبه للعطله الصيفيه، واش خصهم يسافروا واش ما يسافروش. هذه اول كيسيون. ثانيا، في حاله هذه الجائحه ديال كورونا، شنو هي التاثيرات اللي يمكن لها تكون على المراه الحامل، وشنو هما الاحتياطات اللي تخص المراه الحامل تعمل باش دوز واحد العطله صيفيه بكل سلامه بالنسبه لها وبالنسبه للبيبي ديالها. الوغ في الفتره الاولى غادي نحاول نعمل واحد ان سبيتش جينيرال حول هذا الموضوع، حول دوك العطله والحمل، ونخليو لا بلوبار نخليو الوقت للتساؤلات، الاسئله، الاجابه على الاسئله ديال الناس اللي غادي يوضعوا الاسئله ديالهم. الوغ كيف كتعرفوا بالنسبه للمراه الحامل كاين بعض على حسب الفتره ديال الحمل ديالها، كاين بعض النساء الحوامل اللي غادي يكون عندهم عطله صيفيه في البروميير تريمستر، يعني الفصل 3 اشهر الاولى من الحمل، وكاين بعض النساء 3 اشهر. الوغ كيف قلت الاستاذ، بالنسبه للنساء الحوامل، الوغ هذا العام جات العطله الصيفيه مع هاد بحال واحد الحاله استثنائيه اللي كيعيشها العالم بهاد الجائحه ديال كورونا. الوغ بالنسبه للجائحه ديال كورونا فيروس، شنو هو التاثير ديالها على الحمل؟ الدراسات اللي عندنا لحد الان ما تبتاتش ان كاين تاثير ديال الفيروس على الحمل. وبالنسبه للنساء اللي كيكونوا اللي لا قدر الله تصابوا بهذا الفيروس، كيكون عندهم لا اون بريزون شارج بارتيكولير. وبالنسبه للبيبي في غالب الاحيان ما تيكون عنده حتى شي تاثير. كذلك بالنسبه للمراه اللي كترضع، واخا انها كتكون مريضه يمكن لها ترضع، ولكن اهم حاجه وهي الوقايه. وهذا الشيء علاش كاين هذا الحجر الصحي، يعني ان النساء من الاحسن انهم يبقاو في الدور ديالهم، وانهم خصهم يلتزموا بالوقايه، يعني انهم خصو يديهم اكثر من مره في النهار، غسل الوجه ديالهم، يخليو واحد ما يكونش واحد التجمعات كثيره ديال البشر، لان هذا الفيروس هو تيجي لو كونتاكت ديريكت باليدين مثلا، ولا التقارب، خص يكون واحد التباعد ما بين الاشخاص باش نتفاداو هذا الفيروس، باش المراه ما تصابش به ان شاء الله. الوغ بالنسبه للعطله الصيفيه، كيف كتعرفوا هذا العام كتجي في الموا ديال جويي وموا ديال اوت، اللي كتكون فيه الحراره مرتفعه. وكيف كنعرفوا ان الحراره يمكن يكون عندها واحد التاثير على الحمل. في ال3 شهور الاولى يمكن يكون اجهاض اذا كانت المراه مثلا تعرضات لواحد الحراره مفرطه. بالنسبه للنساء اللي تيكونوا
في الاسبوع في الاسابيع الاخيره ولا في 3 شهور الاخرى، يعني الشهر السابع والثامن والتاسع، تيمكن الحراره تعطيهم واحد لاكوشمون بريماتوري. الوغ كيفاش نتفاداو هذه المسائل كلها؟ ان بالنسبه في هذه الفتره ديال الصيف وفي الفتره ديال الحراره، من الاحسن ان النساء اللي مثلا الا كانت تخرج تخرج في الصباح بكري ولا تخرج من بعد 5 ديال العشيه، كيكون الجو بارد شويه، من الاحسن دير واحد لاكاسكيت ولا ان شابو، يعني واحد القبعه على الراس ديالها،